العراقيين هم لهم راي بالكذب، خلينا نشوف ايش قالوا. معاذ الله، معاذ الله. اخي، شنو يكذبون السياسيين؟ ليش يكذبون؟ ناس معروفين تحت شعار نأسف لخدمتكم نعمل لإزعاجكم، هذا شعارهم، والمواطن مرتاح، الزبايل، الشغلات الحلوة بالبلد، ليش يكذبون؟ بس انا يعني هسه براينا عندنا اقتراح شوي للشعب انه نجمع لهم على الف الف. اسمه ثم اللي يقول يكذب السياسي. يشترون فد نووي C4، ذني شغلات مرتبه، موتون يطلعون يفترون. ليش خطيه ظالين صبات سيارات مصفحة مصفحة ثقيلة حارة الظهريات، يفترون براحتهم، ينزلون الجام، كل واحد حاط له جنسيتين ومرتاحين متونسين، مو بحال احد لغف. يعني عضو البرلمان راتبه 40 مليون والموظف راتبه 400 الف، شنو الفرق؟ من الاحسن؟ يعني اكيد الموظف. 400 الف ل 40 مليون، واحد يحسبها نظريا، يعني هي نظرية حسابيه صحيحه، من يشتغل اكثر؟ قابل الموظف يشتغل اكثر؟ لا طبعا، عضو البرلمان قاعد ولابس قاط الصبح، حاط ريحه، الريحة بيش كلها بحساب هاي. فلا لا، ما حد يبوق والسياسيين ما حد يكذب. ليش يكذبون اصلا هم؟ ما اقدر، هم يقول لك احنا ناس ما احنا ناس قاعد يقول لك انا ليش يعني واحد يكذب؟ واحد يصارح نفسه ومصارح الشعب ومناع الشعب، وشعب خير، مرتاحين، كنا مرتاحين، نفوط اكو، مي اكو، كهرباء خير من الله. الكهرباء شو يسوي بالكهرباء؟ تنتل. شو يسوي بها المواطن؟ واحد يجيب موت النفسي. مي شو يسوي؟ مي ملوث دائما يسوي شغلات بالكلية والتهاب مجاري. ليش واحد يسوي ذني الشغلات النفسي؟ بطلوهن، شو يسوي بهن؟ ذني شغلات زايدة، بطر من الشعب هذا يطلب هاي الشغلات، شعب متبطر والشعب فايخ ويطلب هاي الشغلات، كهرباء، مي، شنو هاي الشغلات هاي؟ ما جهالة، ما الديمقراطية، يا ديمقراطية، شعب يحب، لانه لو ما يحب ما ينتخبهم هذولي. هي هاي النقطة، كل من حاط له فلوس جوا ايده وجناس وترتيبات، كل صيف يروح الباريس. احنا عندنا الحبانيه، شحالات الحبانيه بالزباله، تريد لك بيت مال اوادم ماكو، متونسين مرتاحين، احنا شعب مرتاح والوطن اهم شيء. وياه يقول لك الوطن، انا ما حد كاتلني غير الوطن وبلد الحضارات، حضارات من الصبح لليل 7000، احنا بلد، احنا اول حضارة بالعالم، وشوي ويبكي. زين ذات تو اول حضارة بالعالم، شو هاي بابل، شو بس قاسم وما ادري شنو، اسد بابل صاير يشرون عليه هدوم، يا اول حضارة بالعالم باقوها. احنا بلد، احنا ابتلى ابن سينا على عمره من حكي عربي، طامة الكبرى هاي سووه ناجى العراق، ابتلى على عمره خطيه طلع عراقي. زين ودائما وتكاتليني سوف نحارب الغرب، نحن يريدون يحاربون الغرب بمسدس 9 طارق. شلون؟ زين احنا هاي الكاميرا هم الغرب صانعيها، الملابس الغرب صانعيها، يعني احنا اذا لما الغرب هاي نبقى بس خبز ولبن وللصبح.